بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم، أنت رب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور، وهو شهر الذي فرضت صيامه علي، وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وجعلت فيه ليلة القدر وجعلت خير من 1000 شهر. فيا ذا المن ولا يمن عليك، من علي بفكاك رقبتي من النار، فيما تمن علي وادخل الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين.